أنا تعبت من الخوف إن أنزل الشارع. تعبت من خيانة ابن بلدي ليا. تعبت من الرجالة اللي شايفيني حتة لحمة حلال فيها الانتهاك، حلال فيها الضرب، وحلال فيها الاغتصاب. فاكرين إنهم بيعملوا لي جميلة، إنهم بيعكسوني وبيتحرشوا بيا. تعبت إن أمشي أبص ورايا وقدامي وجنبي واسد وداني وامشي عيني في الأرض عشان ما تصدمش بنظرة أو بنظرة قذرة من العيون اللي محوطاني، العيون اللي بتفحص في جسمي بكلمة تهين وجداني. وبكل مرة بتقطع من جوايا، كل مرة بجرح جديد عمره ما بيلقم. تعبت منك ومن جنتك، تعبت من ضعفك. تتحرش بيا عشان مش عارف تثبت وجودك، مش عارف تثبت إنك راجل بسبب المجتمع اللي كسرك، اللي مش مديلك فرصتك، اللي مخليك مش عارف تقف على رجلك. تتحرش بيا عشان تثبت إنك بتعرف تعمل حاجة، عشان تثبت لنفسك إنك مش من جنسي، عشان تحس إنك الراجل. ارتحت، حسيت دلوقتي إنك راجل لما خلتني أخاف منك. حسيت إنك راجل لما هنتني، لما خلتني أحس بالعجز. هي دي الرجولة، هي دي. مسميين نفسهم فنانين مش شايفين فيا غير جسمي. خلتوني مجرد جسم من غير راس، جسم للمتعة والإغراء، موديل صامت عريان. دمرتوا صورتي في المجتمع، علمتوهم ازاي يتحرشوا بيا في الأفلام اللي بتربي أجيال. خلقتوا جيل قدوته بلطجي ورقاصة. بتبيع للناس شهوة مش فن. مجتمع مريض، مجتمع فقد مبادئه وأخلاقه، فقد هويته. مجتمع وصل إنه بقى عنده خلل في إدراك العلاقة بين الست والراجل، انحصرت في العلاقة الجنسية وبس.
هي السبب، هي السبب، هي السبب، هي السبب، هي السبب، تستاهل، هي السبب في كل حاجة، تستاهل في كل حاجة، هي السبب، هي السبب اللي نزلها، السبب اللي نزلها، تستاهل، هي السبب، هي السبب، هي السبب، هي السبب، هي السبب، تستاهل، هي السبب في كل حاجة، تستاهل في كل حاجة، هي السبب، السبب اللي نزلها، السبب اللي نزلها، تستاهل، هي السبب، هي السبب. ياه، للدرجة دي أنا ولا حاجة؟ للدرجة دي تحرش شيء مقبول وعادي؟ للدرجة دي جسمي ملك للناس؟ مفيش واحد يقف في صفي، واحد بس؟ ازاي أنا الجاني وأنا واقفة في مكاني؟ هفضل كده لغاية امتى؟ ساكتة، خايفة، عايشة من غير كرامة ولا اعتزاز بالنفس. هي دي هتبقى حياتي لغاية ما أموت؟ هفضل مستنية صعب على حد عشان يدافع عني؟ هفضل مستنية اليوم اللي هيجي فيه واحد ياخد لي حقي؟ أهو جاي في وشي تاني، هيلمسني تاني. كفاية، مش قادرة استحمل أكتر من كده. كفاية. كفاية لحد كده. أنا مش هبقى الشماعة اللي بتعلق عليها كل مشاكل المجتمع. مش هقبل إن حد يقولي وطي صوتك عيب انت بنت. مش هسيب حد يستحل جسمي بدعوة حرام ما تضيعيش مستقبله. دلوقتي بتكش وخايف، العقد النفسية طفحت على وشك. استهويت الموضوع لغاية ما بقيت مدمن. إيدك عايزة تتمد على أي بنت شايفها ولا كأنك مدمن هيروين. حيوان مريض هتعيش حاسس بكره الذات. أنا لو حد بصلي بصة مش عجباني هقف قدامه وابصله في عيني وأقوله أنت بتبص على إيه؟ مش ذنب إنك مش فاهم دورك في الحياة، مش فاهم ربنا خلقك بعضلات وأقوى مني ليه. أنا الحياة وإنت المفروض اللي بتحافظ عليها مش تنتهكها. في فرق كبير قوي بين الرجولة وبين الذكورة. اللي زيك هان معنى الرجولة. أنا مش هقبل إني أتعامل على إني مواطن درجة تانية في بلدي. ولو شفت بنت سكت على التحرش هقف قدامها وأقول لها ما تسكتيش، اتكلمي خدي حقك. وهقف معاها وأقف وزعق وصرخ وافضحه عشان الفضيحة ليه مش ليا. أنا مش هنكسر.